وعندكم هاد les écrans هادو اللي كبار. بالنسبة للثمن ديال WEY 05. كاميرا 360 avec la réalité augmentée. Les performances ديالها راه واعرين بزاف. Open the sunroof. Okay, opening. هاد ال WEY 05 فيها اخر les technologies. كما كتبان لكم، الطوموبيله راه كتستاسيوني بوحدها، من احسن ال SUV الصينيين اللي كاينين في السوق المغربي. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير. مرحبا بكم في review جديد على طوموبيل جديده. المراجعة ديال اليوم en exclusivité، ديما الفيديوهات حصريه. جبت لكم اخر ال WEY 05، SUV familial moderne futuriste وفيها اخر la technologie. كما العادة غنشوفوا ال design intérieur extérieur ديالها وغادي نديروا ليها test drive في الاخر. الطوموبيله اللي كاينه عند الشركة الصينية Great Wall Motors اللي جاو في شارع الجيش الملكي. اللي intéressé وعجباتو بغى اي موديل ديال Great Wall Motors، تلقاو ال numéro ديال ايمن تحت description، تواصلوا معاه. Déjà صورت لكم هافال H6 وهافال جوليون، حتى هما اللي ما شافهمش يدخل يتفرج فيهم. لو كنتي جديد اول مرة كتفرج فيهم، ما تنساش انك تابونا ودير j'aime على الفيديو وتخلي شي commentaire زوين تحت، ونبداو على بركة الله كما العاده. Let's go. وهي la gamme premium luxueuse ديال la marque chinoise Great Wall Motors اللي شاده الهافال، اورا، باور و تونك. هاد ال finition اللي قدامكم هي العامره اللي تلقاو في la maison اللي سميتها luxury، اللي كتجي bien équipée وفيها اخر la technologie، من احسن السيارات الصينية اللي كاينين دابا في المغرب. La face avant كما كتبان لكم moderne و futuriste، زوينة بزاف. Les feux راه كيجيو فيها full LED. هاد ال signature lumineuse على شكل ثلاثة شريطات وفيهم واحد l'effet cristal، هما فين كيشعلوا les feux jour. وعندكم les clignotants séquentiels dynamiques، واحد rappel ديال WEY هنايا في les optiques، les entrées d'air factices بال noir brillant. هاد ثلاثة شريطات بالكروم، حساسات pare-chocs القدام، فيها aide au stationnement avant arrière. وهاد la calandre اللي كبيره، ال contour ديالها بالكروم، وفيها هاد الشريطات verticales بال chrome اللي هما الهوية ديال الطوموبيله ديال WEY. Les prises d'air اللي كيبردوا الرادياتور، البرد عاوتاني كيدخل حتى من التحت. وهاد la lame كما كتبان لكم بال gris، monogramme ديال WEY حتى هو كبير هنايا، وكاميرا 360 وال capteur هنا اللي كيعاون في les aides de conduite، وكاميرا اللي كاينه في pare-brise قدام. راه فيها freinage d'urgence، régulateur de vitesse adaptatif، aide au maintien dans la voie و reconnaissance des panneaux de signalisation. Capot كما كيبان لكم simple، فيه غير واحد ligne دايره. بالنسبة لل motorisation راه très puissante، hybride rechargeable، فيها ثلاثة ديال الماطر، جوج électriques، واحد قدام واحد اللور، زائد ال moteur thermique، اللي كاملين كيعطيونا واحد puissance cumulée ديال 469 chevaux تبارك الله و 847 نيوتن متر في ال couple 4 سيلندر 2 litres turbo. و les performances ديالها راه واعرين، واخا الطوموبيله راه ثقيله، فيها 2 طون و100 كيلوغرام. غادي ندوزو للجنب، فيها parc assist، كتلقى بلاصة وكتستاسيوني بوحدها automatiquement. Passage deux roues هنايا couleur carrosserie، و les jantes كيجيو فيها 21 pouces حتى هما كبار aluminium. Monogramme هنايا ديال WEY و les étriers بال gris، وبنوات Continental حتى هما رياضيين. ال coques ديال les rétros couleur carrosserie، rabattables électriquement، فيهم répétiteur ديال clignotants، كاميرا 360 و détecteur ديال l'angle mort. Lignes de vitrage بال chrome، les barres de toit حتى هما بال chrome، les vitres اللور surteintées، و poignées rétractables كيخرجوا ولا كيدخلوا، كيعاونوا حتى هما في l'aérodynamique ديال الطوموبيله. و les lignes كما كيبانوا لكم فيها حتى هما dynamiques. وهاد les bas de caisse فيهم هاد les baguettes حتى هما بالكروم، وفيها toit panoramique ouvrant. و de profil هانتوما الطوموبيله كيفاش كتبان لكم، SUV familiale زوينة بزاف وكبيره، راه فيها 4 متر و 87 سنتيمتر. و l'avantage ديالها انها quatre roues motrices، الدفع الرباعي، يعني طوموبيل ديال tout-terrain. عندكم lanterne requin وهاد ال béquet اللي كيعطيوها un aspect sportif. وشوفوا لي ال troisième feu stop حتى هو على شكل ديال logo. Les extensions في الجناب هنايا ب noir brillant، les feux arrière full LED كيشعلوا على ثلاثة شريطات بحال اللوغو، وملي كتوركوا على frein كيولي فيهم واحد l'effet pixel. Les clignotants لور حتى هما séquentiels dynamiques، و rappel هنايا ديال WEY بال chrome. كاميرا من اصل 4 اللي كيعطيوكم vision ديال 360 درجه. Pare-chocs اللور حتى هو فيه حساسات كما قلت لكم. وهنايا l'antibrouillard كيجي في الجناب اللي كيبينوا الطوموبيله عريضه. وهاد partie هنايا ديال marche arrière، هاد ال bouclier فيه لمسات هنايا بالكروم. وعندكم l'attache remorque اللي كتخرج automatiquement بواحد البوطونه اللي كاينه في ال coffre، واللي فيه easy open، غير كدوزو رجليكم كيتحل، حتى هي لمسه زوينه، surtout الا كنتو هازين شي حاجة ثقيله. واللي كبير عندكم هنا واحد ال volume ديال 517 لتر، وملي كتهبطوا la banquette arrière كتقدر توصل حتى ل 1289 لتر. هنايا فاش كتخرجوا l'attache remorque كما قلت لكم، prise 12 volts، les rangements في الجناب، وكيتسد électriquement بهاد البوطونه. ولور ديال الطوموبيله حتى هو راه simple futuriste وزوين بزاف تبارك الله. في الجنب هنايا عندكم ال volume ديال ال réservoir اللي 55 لتر، وفي ال face الاخر عندكم trappe de recharge باش كتشارجيو اما ب câble domestique ولا borne de recharge rapide. L'autonomie ديالها غادي ندويو عليها في ال test drive. بالنسبة l'espace اللور راه طوموبيله راه familiale، كاين المساحة هنايا كافيه فين نريحوا ثلاثة الناس، لا في راسك لا في رجليك. عندكم ISOFIX، كاس ديال الدراري الصغار، accoudoirs اللي فيها les porte-gobelets اللي الشكل ديالهم كيتحل chic. Climatisation راه كتوصل اللور، جوج ديال les prises USB type A و type C، واحد ال. rangement هنايا لتحت. والحاجة المزيانه هو ال tunnel de transmission، كما كيبان لكم ما كاينش هنايا طالع بزاف، يعني حتى اللي راكب الوسط غيكون جالس مرتاح. les poches هنايا، مساحات ديال التخزين و les stores pare-soleil على قبل الشمس. وعندكم هاد البولات هنايا حتى هما كيشعلوا بيضين. عندكم ال vue هنايا اللي واعرة ديال toit panoramique ouvrant. بلاصة ال conducteur حنا غادي نتعرفوا عليها دابا. les vitres اللورا électriques، وشوفوا les poignées بال chrome، les lumières d'ambiance كيشعلوا هنا. الطوموبيل راه مخدومه، وغادي نعاودوا نضربوا عليها اخر دوره كما موالفين في كاع les vidéos. خليو لي les commentaires ديالكم اللي كنقراهم وكنجاوب عليهم. هذه هي المقدمة ديال السياره، très élégante. والساروت ديالها هو هذا، فيها keyless entry، نظام الدخول بدون مفتاح، حتى هو على شكل لوغو ديال الواي. وملي كتحل الطوموبيله، les feux راه كيديروا واحد l'animation اللي زوينه. دابا غادي نتعرفوا على l'intérieur. راه عندكم l'empreinte، ملي كيكون عندكم الساروت كتحلوا ولا كتسدوا. وغادي نبداو كما العادة ب contre-porte، les vitres بربعه électriques هنايا، les rétroviseurs électriques و rabattables، وفاش كتلوكي اما البيبان ولا les vitres على الدراري الصغار، و fermeture centralisée. les matériaux باش مخدومة de qualité. عندكم هنايا هاد ال baguettes بال chrome، poignées بال chrome، و sonorisation راه كتجي فيها infinity، كاين 12 haut-parleurs و les bandes اللي كيشعلوا فيهم les lumières d'ambiance. مساحة ديال التخزين في الجنب، seuil de porte rétro-éclairé واي، و rappel ديال واي حتى في الطابيات. les sièges راه كيجيو فيها électriques avec fonction mémoire، ثلاثة ديال الوضعيات، chauffants، ventilés، كيبردوا كيسخنوا، semi-cuir وبدام، وفيهم واحد rappel عاوتاني ديال واي هنا بالكروم، كبار حتى هما و très confortables. هنا فاش كتحلوا ال réservoir وفاش كتحلوا ال hayon و l'aide à la descente، وال volant راه réglable profondeur و hauteur. اول حاجة ديما كنديرو هي start engine، فيها accès démarrage main libre. غنشوفوا هاد l'intérieur اللي تبارك الله حتى هو vaisseau spatial كما كتبان لكم. اول حاجة هي عندكم كاميرا هنايا، reconnaissance faciale du conducteur اللي كتعاون détection de fatigue، اللي حتى هي لمسه futuriste. double vitrage على قبل العزل ديال الصوت. ومني كنحل الباب، alerte d'ouverture de porte، كما كيبان لكم كتبقى تسني بالحمر. وعندكم هذا ال volant هذا بال cuir multifonction à deux branches، les surpiqûres بالكحل، وفيها هاد اللمسة عاوتاني بال chromage، monogramme عاوتاني ديال الواي. هنا عندكم volume ديال الصوت، كتزيدو كتنقصو، فاش كدوزو playlist كتحيدو الصوت، favoris و commande vocale. open the sunroof. Opening the sunroof. كما كتبان لكم لبسه futuriste حتى هي زوينة بزاف. كاينين بزاف ديال les commandes اللي كتقدر ديرهم. turn on the AC. All right. AC is on. تكتب لكم هنايا. كنقدر نبدل حتى les lumières d'ambiance غير ب commande vocale. change the ambient light to blue. كما كيبان لكم بخضر، ها هو رجع بالزرق اللي كيشعلوا في هاد les bandes هنايا وفي هاد ال partie هنايا. طوموبيله زوينة تبارك الله. هنايا عندكم فاش كتبدلوا المعلومات، les informations، pression des pneus، consommation، كاع داكشي اللي غادي تحتاجو فاش كترجعوا لهم. وهذا حتى هو راه bouton favoris، كتختاروا داكشي اللي بغيتو. ملي كتبقاو ماركين عليه كتبيرسوناليزيو داكشي اللي بغيتو. عندكم les palettes au volant، plus ou moins، allumage des feux راه فيها automatique، clignotant ولا l'appel phare. ولتحت عندكم régulateur limiteur de vitesse، فيها régulateur adaptatif، كتعبر distance ما بين الطوموبيله اللي قدامكم. فاصل اخر، l'essuie-glace حتى هي فيها automatique، détecteur de pluie، كلشي فيها طوموبيله اوتوماتيك. وعندكم هاد ال virtual cockpit اللي الشكل ديالو très spécial، 9.2 pouces، كتقرا les panneaux de signalisation، كاع les aides de conduite كيطلعوا لكم هنايا والمعلومات اللي غادي تحتاجوا فيها، حتى ال head-up display avec la réalité augmentée. وهاد l'écran العملاقة كما كتبان لكم 14.6 pouces هي اللي فيها système multimédia compatible مع Apple CarPlay، Android Auto sans fil. عندكم هاد l'affichage هنايا، navigation حتى هي راه كاينه فيها. وهنايا ال vehicle setting، كاع ال réglages ديال الطوموبيل، هذا هو العقل، كلشي عندكم، ambient light، ال head-up display، هنا الكاميرا كما قلت لكم، wireless charging، فيها recharge par induction، كتحطوا التليفون كيتشارجا في هاد ال partie هنايا. driver seat فيها les sièges mémoire بثلاثة ديال الوضعيات. طوموبيله عامرة عامرة بزاف، كاع التكنولوجي جديدة فيها. sunroof نقدر نحلو ولا نسدو حتى هو من هنا كما كتبان لكم. كاين حتى store pare-soleil، نقدر نسدها. الطوموبيله كامله، lighting، les feux driving، فيها park assist، les modes de conduite كاين normal، EV، 100% électrique. هنا ال charge، غادي ديماري الطوموبيله كما غادي تسمعوا، يخدم moteur thermique، mode sport، all wheel drive. سمعوا لي les animations اللي كيديروا، les lumières d'ambiance اللي كيتبدلوا، snow ديال الثلج هنايا، mud ديال الطين، sand ديال الرمله. طوموبيل ديال tout terrain كما قلت لكم، parking كتبقى بلاصة وكتستاسيوني بوحدها، وكاع les réglages، caméra 360. شوفوا لي تبارك الله، كتقدروا تدوروا على الطوموبيله كاملة و fluide، كتجاوبكم في البلاصه. transparent هنا ديال الشاسي ديال off-road، هذه ديال l'attache remorque، les lignes de guidage directionnelles dynamiques كيتحركوا، حساسات رادارات اللي كيعاونوكم، كتقدروا تفصلوهم من هنا، وكاين 2D ولا 3D. الطوموبيل راه فيها بزاف ديال les réglages، ما غاديش نتعطلوا بزاف. عندكم جوج ديال les bosses d'aération دايرين بال chromage، وحده هنا وحده في الجنب، les lumières d'ambiance، triangle 4 signal و écran عاوتاني tactile 9 pouces. هنايا كتجيغيو اما ال volant chauffant، climatisation اللي كتجي فيها automatique bizone كما قلت لكم، les sièges اللور chauffants بثلاثة ديال les niveaux في الجناب و chauffant ventilé عند conducteur وعند passager، كيبردو كيسخنوا. طوموبيله زوينة تبارك الله وفيها اخر la technologie. هنايا direction كتحكموا فيها اما sport، عاوتاني كتحلوا اما stores pare-soleil ولا كتسدوه. فاش تحلوا ال coffre حتى هي électriquement ولا تسدوه. هنا les rétroviseurs، واحد l'espace de rangement تحت éclairé اللي كبير، جوج ديال les prises USB type A و type C، prise 12 فولت، واحد prise عاوتاني USB type A في ال face الاخر. sélecteur vitesses، شوفوا الشكل ديالو. هاد ال console فيها حتى هي هاد ال matière هنايا dégradé، هاد اللمسات زوينين. boîte automatique DCT فيها 9 ديال les rapports، double embrayage. الفوق راه عندكم reverse، هي فاش كطلع لكم كاميرا 360 كما قلت لكم. ال vue من الفوق fluide، كدور عليها دغيا، عندكم كاع les angles وكتختاروا داكشي اللي بغيتو. نديروا ليها الطوموبيله كتبان. ملي غندير clignotant كما كيبان لكم شتيه راه خدم. كاين neutre، point mort، drive باش كتسوقو، و mode manuel بغيتو نتوما دوزو les rapports، و parking ها فين جا، frein à main électrique وال auto hold اللي كيشد لكم frein مده قصيره. هنا les porte-gobelets كيتحلوا بهذه الطريقة شيك، وهاد ال accoudoirs اللي مخدومة بال cuir، les surpiqûres بالبيض، فيها واحد l'espace de rangement اللي كبير بزاف، و les sièges راه كبار ومريحين، ال maintien فيهم مزيان. boîte à gants éclairée حتى هي فيها واحد l'espace de rangement، مساحة ديال التخزين في الجنب. عندكم هاد rétroviseur هذا frameless électrochrome، هاد البولات هنايا tactile LED فيهم حتى هما واحد l'effet cristal، rangement lunettes و visière اللي فيها مراية و lumière de courtoisie. وعندكم toit panoramique ouvrant كما قلت لكم اللي كتحلوه بزاف ديال les réglages، اما من l'écran ولا من هاد l'écran ولا من commande vocale ولا بهاد les boutons physiques. واحد الحاجه، ملي غادي ندير la ceinture كما كتبان لكم، شوفوا كيفاش غادي تجمع ليا. طوموبيله زوينة تبارك الله. ودابا غادي ندوزو test drive. وصلنا l'essai routier ديال الطوموبيله، غادي نضربوا بها واحد الدورة صغيرة باش نشوفوها كيفاش دايرة في الطريق وباش نكمل لكم المعلومات كما موالفين. وفي هذا الفيديو هذا معايا خويا ايمن اللي هو commercial في Great Wall Motors. شكرا بزاف خويا ايمن. مرحبا خويا. من وقتك باش نصوروا الفيديو. ça fait plaisir تكون معنا. déjà كنتو درتو d'autres modèles ودابا حنا مع ال WEY le plus prestigieux دابا. déjà صورنا الهافال H6 والجوليون، اللي ما شافهمش يدخل يتفرج فيهم. واليوم معنا هذا الموديل هذا luxueux ديال la marque chinoise Great Wall Motors، من احسن les SUV اللي كاينين في ال marché مغربي لحد الان، hybride rechargeable، puissance ديالها، ياك اخويا ايمن؟ hybride rechargeable، plug-in hybride كي كنقولوا، avec 469، 469 الخيل، donc il est très اللي هي حاجة كبيرة بزاف. وحتى ال couple حتى هو فيها طالع 847 نيوتن متر. Exactement. Donc le WEY 05 c'est ما عادش كنقولوا plug-in hybride، donc عندك واحد l'autonomie ديال 146 ديال en électrique. فيها ثلاثة ديال الماطر، واحد thermique وجوج électrique. Électrique، exactement. Donc هذا هو le bijou الصراحه، لان 146 راه c'est la plus grosse autonomie دابا اللي كاينه في le marché. كتعطيك 146 100% électrique. Exactement. Donc شي واحد اللي كيدير trajet غير في المدينه، ما كيدورش بزاف، يقدر يمشي فابور. فابور، وحتى les grands trajets بحال كازا رباط تقدر ديرها حتى هي 100%. ملي كتفوت واحد ال vitesse كيبقى خدام. عندك، oui، حيت حتى كيسالي. تمام. دابا انت كت choisir ديك الساعه، عندك هنا الاختيار، soit تمشي EV اللي هي en électrique، ها هي هنا. كاينين les modes. Exactement. donc عندك normal، حنا دابا دايرين sport مع السي امين تبارك الله، تيجرب la puissance و la vitesse و les performances ديالها. حنا غادي نقول لكم راه كتجري تبارك الله، واخا طوموبيله ثقيله. Donc قلت لك عندك normal كتختار، عاد عندك وتا les sons دابا كيتبدلوا على حسب. هاد l'animation اللي زوينة دارت لك بالخضر، زعما écologique، زعما كاينه الالوان. ملي غدير sport غدوز بالحمر. وتا lumière d'ambiance كتبدل السي امين. Donc EV، donc هادشي باش نرجعوا l'autonomie، donc كتختار ال mode conduite اللي بغيتي، هادشي اللي كاين. 146 كما قلنا، ومني كتسالي كتخدم ال hybride عادي. تماما، حيت كتبقى ت générer ديك الساعة l'énergie. وكت récupérer، كترجع. Exactement. Donc هاد لك كاين هذيك ال régénération بحال الطوموبيله 100% électrique، وملي غادي تفراني ولا ب les palettes. La décélération كذا، donc déjà داك l'autonomie الا كانت zéro كتبدا ت générer وكتبقى تزاد عاوتاني في l'autonomie. Donc اقتصادية 100%. Oui. كاينه finition وحده، ياك؟ Donc حنا déjà هي comme modèle فيه deux finitions، في ال premium وفي luxury، mais في المغرب دخلنا la toute option اللي هي luxury. luxury هي اللي صورت لهم في ال showroom، وهي اللي كاينه دابا، هي اللي مديرين عليها test drive. تماما. و les couleurs كيشوف فيها زوينين، snowy white، الابيض اللي صورت، ياك؟ Exactement، donc عندك snowy white، عندك Atlantis blue، عندك black majestic، donc 3 couleurs. وصراحة ديك la couleur bleue حتى هي كتبقى très très prestigieuse. اه، حتى هي زوينه. انا عجبتني بالبيض. دابا الاذواق لا تناقش. عجبتني بالبيض كتبان. لا، هي toujours كاع les couleurs كتكون عندها une présence الصراحه، حتى في الطريق كتبان une vraie SUV. و l'avantage ديالها كما قلت لهم انها quatre roues motrices، دفع رباعي، donc الطوموبيله ديال tout terrain، نقدروا ندخلوها الرمله. هو راه عندكم mode sand، mode snow ديال الثلج. شاف les accélérations كتكون stable ملي كتكون طوموبيله quatre roues motrices، ما عندهمش مناش يخافوا. ما كاين مناش يخاف. عندك حتى في la suspension، elle est très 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 bonne. اه، la suspension مريحه، هانتوما بعد الدودان، و les accélérations فيها راه مجهدين. هانتوما خويا ايمن لصق في الكرسي وكيخدم ال moteur thermique. 0 100 كديرها في 5 ديال les secondes، واخا البوا ديالها 2 طون و100 كيلوغرام مع les batteries. بطبيعة الحال الطوموبيله راه ثقيله، و vitesse maxi كتوصل حتى ل 235 كيلومتر في الساعه. كما قلنا كاينه luxury finition وحده. الثمن ديالها اخويا ايمن؟ Donc كتبدا ب 56 و 900. هاد les prix هادو hors frais d'immatriculation؟ Hors frais et hors peinture، exactement. ولا جا شي واحد من الطرف ديالي بطبيعة الحال، ياك اخويا ايمن؟ Bien sûr، مرحبا. Code promo امين تورنادو. امين تورنادو. في كاع les modèles، ماشي غير هادي، راه كاينين بزاف ديال les modèles، ياك؟ soit 6، soit le Jolion Pro Nit اللي غادي تكون ان شاء الله disponible هاد قريبه. ان شاء الله. Donc اي موديل مرحبا. والدبابه Tank 300، stay tuned عليها. الا بغيتو تشوفوها قولوها لي تحت في les commentaires، راه كتبوها لي شي ناس، غادي نصورها لكم ان شاء الله قريبا. داكشي علاش اللي ما كنتيش abonné خصك t'abonner دابا ودير notification، راه مازال جاي جديد. وهذا راه l'exclusivité انا الاول ديما خويا. ديما خويا، ديما امين تورنادو دير معنا l'abonnement. ديما، ماشي من غير كاع les marques، ديما كتلقاو عندي الفيديوهات exclusifs. كاينه حتى ال Tank 500، حتى هي هذيك ماشي دبابه، هذيك مدرع. هذيك vrai off-road، ما كاينش مزاح. كبيرة حتى هي و spacieuse. وعاد باش اللي صورت لكم كما قلت لكم ال H6 و Jolion، وكاينه حتى هذيك الصغيرة 100% électrique، ال Ora. Exactement، في نيكيشا ديال Great Wall. وحتى la double cabine، ما نساوش حتى لا هذيك بيك اب، هذيك حتى هي دابا نصورها لكم. ندوز لكم ال line-up كاملة اللي غادا وكتكبر عند Great Wall Motors. Oui، déjà. اللي جاو في شارع الجيش الملكي. Déjà en termes ديال les ventes، دابا الحمد لله حنا عام حنا كاينين، ال best sellers ديالنا اللي هما ال H6 وال Jolion. ما نساوش انت السي امين اللي لعبتي دور كبير في ذاك le produit. Donc الحمد لله غادي مزيان في les ventes ديالنا، zéro retour، الناس صراحة فرحانين. Là en termes de consommation ديالنا، كيف عرفتوا هافال c'est de l'hybride، donc مزيانين. وال W دابا حتى هي les retours ديال الناس مزيانين. Donc الحمد لله les produits خيرين. هذه ال consommation ديالها شحال من جبتي هذه القضية في ال thermique شحال؟ Thermique، donc c'est avéré entre 8 ولا 9 sur 100. تقدر ت consommer قل على حسب ال conduite ديال كل واحد. Bien sûr، la conduite اللي كتحكم في هادشي كامل. وما نساوش حتى معاش كنكونوا كنغوليو en électrique، donc déjà واحد 0.4 sur 100، donc vraiment قليله، كتغولي فابور. الطوموبيل فيها اخر la technologie، régulateur de vitesse adaptatif، aide au maintien dans la voie، reconnaissance des panneaux de signalisation، freinage d'urgence، كلشي كلشي كاع العموريات، détecteur ديال l'angle mort. وال moteur électrique شحال كيتشارجا؟ Donc عندك شحال ديال الوقت؟ تماما، donc بالنسبة للوقت عندك 3 السوايع و50 دقيقة في la borne العاديه. Câble domestique. Exactement. Borne rapide؟ Borne rapide عندك تقريبا واحد 53 minutes. Head-up display راه كيبقى يكادري الطوموبيلات بحال لاعب شي لعبه شي تي. C'est vrai، ماشي غير الطوموبيل. فيها la réalité augmentée. Oui. ملي كيكون شي obstacle كتعطينا، راه كيبان ليا داكشي في ال head-up display، تبان لك في الحمر في الجنب. Donc pour le head-up display عندك حتى كيكادري les voitures اللي قدامك، les motos، les piétons، donc اي obstacle قدامك تيكادري. وهاد les écrans هادو، vaisseau spatial، هادي اللي كبيرة عملاقه. وهادي حتى هي. هادي فيها les raccourcis. بزاف ديال الحوايج، بحال ال volant chauffant، كتحلو ال toit، وال commande vocale اللي فيها زوين بزاف، كيجاوبكم في البلاصه. هانتوما كما غادي يبان لكم، open the windows. Opening. كما بانت لكم ها هي حلات. الجاجه اللي حدايا، ال garantie ديالها اخويا ايمن؟ Donc pour la garantie, c'est 6 ans ولا 200 000. و pour la batterie, c'est 8 ans ولا 160 000 km. Pièces de rechange ديالها موجودين. disponibles، الناس موجود. ما عندهمش باش يخافوا. هاد ال question هادي ديما كيسولوني الناس، surtout ملي كيكونوا هاد les marques بحال هكا يلاه داخلين، الناس كيكونوا متخوفين pièces de rechange. ما عندهم الناس يخافوا السي امين. Déjà le distributeur ديال هاد la marque هنا في المغرب c'est Tractafric Motors، donc une boîte اللي عندها تجربه كبيرة هنا في المغرب. Donc هادشي اللي كاين، مرحبا بهم. ان شاء الله دابا غادي نجربوا واحد l'accélération الاخرى باش نسالوا الفيديو. قلنا كاع المعلومات، la concurrence كتنافس مع BMW X3، وخليو لي نتوما لتحت في les commentaires مع من بانت لكم الطوموبيله كتنافس. كتبان ليا unique، ما كايناش la concurrence بزاف، surtout في plug-in hybrid وهاد puissance هادي ديال 469، ياك؟ 469. 469 chevaux، اللي هي حاجة كبيرة بزاف. وغادي نجربوا لكم واحد l'accélération باش تشوفوا التسارع ديالها. كما قلت لكم راه الطوموبيله كتجري تبارك الله هانتوما و stable، quatre roues motrices، الطوموبيله عندها واحد الهيبه، ياك اخويا ايمن؟ عندها une présence تبارك الله في الطريق يعني. كتبان شي حاجة spéciale، بعض الناس مازال ما كيشوفوهاش بزاف. كيقولوا شنو هي. من قبيلة وحنايا كنصوروا، الناس كيبقاو يشوفوا فيها. وصلنا لنهاية ديال الفيديو، كنتمنى انه يكون عجبكم. لا عجبكم ديروا j'aime و commentaire وبارطاجيو مع صحابكم. ما تنساوش انكم تتبعوني في انستغرام، ديما تماك راه كتكون l'actualité. وشكرا بزاف خويا ايمن. مرحبا بك. Merci beaucoup. عطيتنا وقتك. كتلقاو ال numéro ديالو كما قلت لكم في ال description، بغا اي موديل يتواصل معاه. شي كلمة اخيره؟ Donc merci beaucoup امين، merci les fans ديالك، مرحبا بكم. Donc باش ديروا ان شاء الله test drive وتشوفوا le produit de près. Déjà ان شاء الله le produit غادي يدير بلاصتو في السوق. Donc ما نساوش كي قلنا plug-in hybride avec 146 kilomètres، donc ان شاء الله غادي تاخذوا طوموبيل واعرة واعرة بزاف. مرحبا. و stay tuned على Tank 300 دبابة في هذيك اللون orange. Orange، oui، c'est un très très bon modèle تا هو، un vrai off-road. دليل على ذلك انها كاينه déjà في رالي عايشه des Gazelles. Donc ان شاء الله غادي تزيد تبان يعني la réalité ديال le modèle ان شاء الله تما. ان شاء الله. يلا تهلاو في راسكم حتى الفيديو الجايه، peace.